السلام عليكم شباب. اليوم هذا اشوفكم بعد تطويرة كبيرة، شهر كامل من التطوير. هاي تشكيلتي، طبعا مو تشكيلة، تتذكرون اني من سويت تشكيلة المنتخب العراقي في الفيديو الماضي. اليوم قررت اطور تشكيلة المنتخب العراقي. هاي تشكيلتي شوفوها، ايرلينغ هالاند راس حربة، وعندي هذا، وعندي مارادونا، هياتي مارادونا اليوم حصلت عليه مع محمد صلاح وفان باستن والدر. من عند هذا اللاعب من اول محاولة ما هدية طلع لي. هسه راح اشوفكم تشكيلتي. هنا هياته تشكيلة مال منتخب عراقي، هياته شوف طورتها تطويرة كبيرة، كلش تعبت عليها. شوفوا هسه راح اجربها قدامكم ضد، راح اجربها هسه. تعالوا هنا، احب اجي هنا. هذا يلا تعالوا هنا حتى يزيد لواعيب. انا احاول ازيد لواعيبي هنا بهذول البكتة. راح اواجه هذا. اوكي. هي هاي تشكيلتي، وتشكيلة الخصم اضعف تشكيلة بالعالم. هسه راح نواجهه ونقول بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا رب العالمين كما جعلت النار بردا وسلاما على ابراهيم. هسه راح نبدي الفيديو ومن بداية ايمن حسين. كلش هذا قوي. هسه بشار رسم راح يقوي، بشار رسم. سعاد عافية، سعاد. ابراهيم بايش، ابراهيم بايش، ابراهيم بايش، ابراهيم بايش، ابراهيم بايش. هكر ابراهيم، هكر ابراهيم، هكر ابراهيم، هكر ابراهيم. وجول جول، سجل ابراهيم هدفا اسطوريا تاريخيا لن ينساه. بديت اللعبة بالغلط، سوري. طبعا أنا من زمان ساحب عليكم، عارف، تتذكرون قبل بداية الباكج العراقي حد هسه نصور فيديو، وهذا بشار رسم يقول لنا. اتمنى اسوي حركة والله. يوم المباراة العراق والاردن كلش ضجت، فلهذا قررت اطور تشكيلة المنتخب العراقي. فضجت يوم خسارة العراق والاردن. ايمن حسين سوى ما سوى اي شيء، هيجي سوى لو شنو، كلش ضجت. فطورت ايمن اول لاعب بالمنتخب العراقي، طورته. بعت هذا، بعت ميسي الذهبي على موده، بس اطوره كامل. هذه النسخة من ايمن حسين. والله فضجت، بعت هذا ميسي الذهبي اللي 99 كوتا. تشكيلة أسطورية الصراحة. خليهم يهجمون على الحارس، تشوفون الحارس شلون مطوره. يلا اهجموا. هسه راح اهجم لكم بالحارس. الحارس جلال حسن. طبعا سويت تشكيلة المنتخب العراقي كلها، منو يقدر يسوي مثلي؟ والله بدون مساعدة وبدون شحن، كله صار لي شهرين دا اجمع فلوس وكوينز على مودكم. انا ساحب عليكم من زمان لانه دا اتدرب. شوفوا هذا الحارس جلال حسن، لا جلال حسن، جلال شو هذا؟ اوبا هوبا. والله من زمان ساحب عليكم، سامحوني، بس دا اطور بالتشكيل المنتخب العراقي، فطورت كلش وحصلت على ال package كله. منو حصل على ال package كله بدون شحن وبدون ما يقول للمشهور او شيء؟ منو بيكم؟ والله تعب كلش تعبت والله. يعني كل ما اجمع coins، 100 coins، كل ما العب العاب كنت ثلاث ما باللعبة الرابعة افوز، لانه بعدني مو كلش قوي باللعب. باللعبة الرابعة لو الثالثة احصل على 50 coins بس. حسن علي ليش ما قوضت؟ ليش؟ okay ابراهيم. وأيمن هدف أسطوري، أيمن حسين. هذا بيلينغهام مو أيمن حسين. أتمنى أسوي حركة ما فزنا ضد الأردن، كله صوت الحكم. كلش صعب أيمن حسين قال كلش صعب اللعبة إذا الحكم كان ضدنا. مو صعب الفريق القوي، صعب الحكم القوي. هسه القطر فازت بالكيس طبعا. أكرم عفيف وحرامات، أكرم عفيف فاز جائزة أفضل لاعب بالبطولة، هداف البطولة. أنا كنت أتمنى أيمن حسين هداف البطولة، يعني قاعد بالبيت وهداف البطولة قلت أني. وخلصت اللعبة. خلينا أشوفكم تشكيلتي. يا هاي تشكيلتي كلها أعرف لكم إياها. أيمن حسين، هذا إبراهيم بايش، هذا شو اسمه كان، نسيت اسمه، حسين علي، وسعاد عبد ما أدري، سعاد ما أدري مين، أحمد عبد إبراهيم كحالف، حسن رائد ماتور، جلال حسن حكيم، بشار رسن، إبراهيم بايش، والأسطورة أمجد عطوان. وهنا محمود علي محمود عبود، وعلي الحمداني، زيدان إقبال، محمود علي كاظم، شيركو كريم، مناف يونس، علي فايز، ضرغام اسماعيل، جوستان، هذا ما أعرف اسمه أصلا، ألكسندر، محمود هذا من شايب راس راتك. ايه بس ارجوكم لا تنسوا ال like والاشتراك. انتوا تباوعون على الفيديوهات، يعني اشوف وايد مشاهدين بس ولا واحد ما حاط like. ليش تباوعون؟ الله يخليكم ارجوكم، والله بالقوة اسوي فيديوهات، والله طورت تشكيلاتي واجمع لواعب بس على مودكم اسوي لكم محتوى. والله اتمنى اسوي محتوى بس ما اقدر، ما عندي شحن. انتو ارجوكم حطولي like واشتراك. والله دا اسوي لكم تشكيلات، تشكيلتي قوتها 3071 حاليا، وصاير لي 5 اشهر العب بس العب لكم. هذا جول ايمن حسين. نفسي بالكاميرا، خلي افتح لكم الكاميرا. ايمن حسين مو جول، تعال خلي اشوفكم الكاميرا. ايه هاي شنو؟ ليش ما يصير؟ حرامات لو اشوفكم نفسي، حرامات لو اشوفكم نفسي شلون دا احتفل. سمعتكم الصوت، بس صوت اكل واحد ياكل. والله مطر كلش قوية منو، بس مو عطلة، ما ادري ليش. مطر كلش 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 قوية من بأربيل، كلش قوي فوق البارودة وفوق الهذا. دا اصور لكم. ايه وشوفوا، اسمعوا صوت المطر، تسد الباب باردة. هذا ايش فيه هذا؟ دا العب ويا الحارس. لعبت ويا الحارس لعب. يعني ايش كم جول؟ 10 قليل، بعدني راح اقول اكثر. 10 قليل، 10 جوال قليلة، 10-0 راح اقول 20-0. اركض حسن علي، انت وينك انت؟ جول. حسن علي. والله كلش حلو دا العب وياهم، حلو السلطان والله يلعبون حلو هذولي، والله ما يعرفون يلعبون. هذا منو؟ ايش قد قوتهم؟ بس سؤال، ايش قد مسوي قوتهم؟ والله ما اتذكر. اي ايمن، اي ايمن، ابراهيم بايش، مجد عطوان. اي ايمن حسين، صاروخ صاروخ صاروخ. اوبا، العب وياه شوية. دبلع. يعني هو قاعد هنا وما يقدر يصد. والله لو اني اصدها، لو اني ما اعرف كلش العب اصدها. ياهو هس بشر رسن، نقدم لكم برنامجنا لهذا اليوم. أمجد عطوان، بشار رسن، أيمن حسين، ويركض يركض أيمن حسين، يركض يركض، يعطي باص أيمن حسين بشار رسن، أيمن حسين يعطي باص ما أدري منه، أمجد عطوان. إيه أمجد عطوان، وأمجد عطوان يسجل. لا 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 لا، إنها كانت خطيرة، إنها كانت لولبية، إنها كانت كرة عالمية، إنها كانت أسطورية. سعاد عبد ال همنا يسويها، تعب يمكن. وجول. أنصحكم نصيحة حلوة، أنصحكم نصيحة، تتابعون قناتي. أنصحكم هاي النصيحة إنه تتابعون قناتي، لأنه أريد أسوي لكم فيديوهات حلوة. راح أسوي كل ما ينزل تحديث جديد راح أصور لكم فيديو، وعد مني لكم. أمجد عطوان. يعني والله كانت سهلة، بس أنا غلطت إيدي ضربت. بشار رسم، أيمن حسين، بزاوية 90 سجل أيمن حسين. بقي آخر دقيقة بدل الوقت، بدل الضايع. أيمن حسين سجل هدفا آخر ثانية من المباراة. أيمن حسين 14-0، سجلوا هذا الرقم بالتاريخ 14-0. اليوم 17 شباط، توانا اف ليجند جول 14-0. هسه راح العب لكم بتشكيلتي، اذا تريدون اشوفكم فيديو الجاي راح اشوفكم تشكيلتي. شوفوا ايمن تقييمه ايش قد، 9، كلش زين. اول مرة اخذ 9 تقريبا انا احس. ان شاء الله السنة الجاية العراق يفوز ونفوز. افوز على الكل. هسه خلي اسوي لكم شو هذا، نطور بيه مارادونا. خلي مارادونا قوته ضعيفة. تشكيلتي الأساسية، خلي نروح. هذا شنو؟ شوفوا هاي تشكيلتي الأساسية. خلي نطور مارادونا، خلي نطورك مارادونا. بندورة تعال نطورك، بعد ما متطور وما راضي. 4000 وما راضي. تعال ايش قد يريد؟ 10,000. من وين اجيب لك؟ والله ما اعطيك اياه، ما تستاهل، اعطيها لغيرك احسن. تعال خلينا نعطيها جلال حسن مسكين. جلال حسن تعال مسكين، انت عارف انت مسكين انت. تعال رضيت بسرعة بسهولة رضيت. شلون تشوفه؟ ازرق. وبعد شنو ويا يالو؟ اسود. تعالوا خلينا نطوره. كنت هذا اشوف اللون ما ايه. فخلاص ومع السلامة يا فريقي، يا متابعيني، يا أفضل تشكيلة متابعين، ومع السلامة.